السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللي اول مرة تشوفني اخوكم محمد، ودي قناتي قناة كريس كيك. اللي اول مرة يشوفني او يتابعني يشرفني اشتراكه في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلوا كل جديد. النهارده يا جماعة جايين بقى نحل مشكلة الزبدة النيوزيلندي. هنخش في الموضوع على طول عشان ايه؟ ننجز كده مع بعض. هنحل مشكلة الزبدة النيوزيلندي. طبعا زي ما حضراتكم عارفين الزبدة النيوزيلندي اولا يا جماعة سعرها غالي جدا جدا، يعني بقى حاجة كده يعني ايه، موضوع مبالغ فيه قوي. واسعارها بقت غريبه، احنا ما كناش نتوقع ابدا ان هي توصل للسعر دوت. يعني هي النهارده بالتاريخ ده وصلت النهارده مثلا لحوالي 480 جنيه لو موجوده. 480 يا جماعه دي ايه؟ دي الجمله بتاعتها. تمام. سعر الكيلو على فكره مش سعر الكرتونه. الكرتونه النهارده معديه 12000 جنيه و13000 جنيه، ارقام كده خزعبليه بقت. تمام. فطبعا وعايز اقول لكم برضو حاجه، لو تيجي تدوري على الفونتيرا الاصليه مش هتلاقيها. مش هتلاقيها. لو لقيتيها عند حد مخزنها اتاكد ان هي فونتيرا. تمام. لو حد قالك من غير الكرتونه يبقى لازم تكون واثقه فيه ان هي فعلا فونتيرا. خلاص كده. فاحنا مش هنقعد بقى ايه ساكتين كده بقى ومستسلمين، فلازم نوجد ليها بديل. نوجد ليها بديل. فانا النهارده بدور معاكي ان احنا نوجد بديل للزبده النيوزيلندي. جماعه انا عملت بالزبده البقري البلدي بتاعتنا، عملت بيها بديفور. عملت بيها بديفور اللي هو اصعب حاجه تعمليها بالزبده. طبعا كان يقال ان ايه، البديفور ما ينفعش تعمل الا بالزبده الايه، النيوزيلندي، او زبده تكون مثلا زي فرن او حاجه زي كده هوت، علشان تكون ما فيهاش ميه ولا لبن ولا الكلام ده. طبعا يا جماعه لو احنا جبنا زبده بلدي زي كده اهو، وضمننا ان هي فعلا طبيعيه 100%، مش مخلوطه حاجه، ومضروبه كويس جدا القشطه بتاعتها لغايه لما طلع منها نسبه الميه واللبن اللي فيها وبقت زبده، انا عايز اقول لك تحفه. تحفه اقسم بالله. انا عايز اقول لك بصي، انا عملت الشغل ده بيها. شايف البيديفور ده؟ انا عامله بيها. الريحه وهم، اقسم بالله وهم. الريحه وهم. انا مش مصدق ان طلع الشغل بالمنظر ده اهو. وهعمل لك الفيديو هتشوفيه دلوقتي. اولا بص البيديفوريه عامله ازاي، ما شاء الله. تحفه. السوا بتاعها والرسمه حكايه. بصي بقى. وفيها ميزه جميله جدا، البيديفورايه ناعمه وفي نفس الوقت فيها قرمشه خرفشه كده، مش بتعجن في البق. اقسم بالله حاجه كده ايه، يعني ولا اعلى محلات. انا ما اكلتش حاجه بالطعم ده قبل كده بامانه، والله العظيم ما اكلت حاجه بالطعم ده قبل كده. طبعا الاعتقاد كله كان الزبده الايه البلدي زي ما قلت لكم ما ينفعش تطلع بديفور. احنا عملنا بقى ايه المعادله الصعبه، وعملنا بديفور بالزبده البلدي. وطبعا انا بشحنها لجميع المحافظات، عشان اللي يقول لي مثلا مش لاقيها او جاي عندي مغشوشه او مش مظبوطه عندكم، لا، اللي محتاج مني يا جماعه انا ممكن اشحن له. وبرضك هعمل لكم كام فيديو وهنجرب كام نوع زبده بتاعت الشركات دي ممكن تلاقوها في جميع المحافظات موجوده. تمام كده. ولو اتاكدت ان في حد هيديك زبده بلدي بقري تكون طبيعيه 100% وما فيهاش نسبه لبن ولا ميه مضروبه صح، اشتغلي بقى وانت مطمنه. والله مطلعه الشغل ريحه وطعم وقوام ورسمه تحفه تحفه تحفه. هتشوفي الفيديو دلوقتي ويلا بينا عشان ما اعطلكيش. يلا بينا. بسم الله ونصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم. اول حاجه معانا ايه؟ الزبده بتاعتنا اللي هنشتغل بيها. دي زبده بلدي بقري فلاحي. تمام كده يا جماعه. احنا نثبت بس ان احنا ممكن نشتغل بالزبده مباشره، بس اهم حاجه تكون زبده كويسه مضمونه من مكان مضمون 100% طبيعي، ومضروبه كويس جدا لغايه لما طلع منها نسبه الميه، يعني جايبه لك زبده صافي ما فيهاش لا لبن ولا ميه. خلاص كده. هنعمل ايه؟ مقدار نص كيلو دقيقه يا جماعه. هنجيب البوله بتاعتنا كده يا جماعه، وهناخد بقى ايه الزبده بتاعتنا كده. هناخد 375 جرام. هنجيب بقى الميزان بتاعنا كده يا جماعه. تمام. وهنحط البوله بتاعتنا كده ونصفر الميزان
هناخد 375 جرام، اللي هو كوره اهيت دي 180 جرام، كوره كمان اهي. هنقطع بقى قطعه كده اهو عشان نكمل 375 جرام. 383 لا، هناخد منها حته. عايزين 375 جرام بالظبط يا جماعه. خلاص كده. اول حاجه هنعمل ايه بقى؟ نعملها كده يا جماعه ايه بالشوكه. بنجهزها كده يا جماعه الايه المضرب عشان لما تيجي تضربوا بيها ما تمسكش في المضرب منك. نسمي الله كده. بصوا يا جماعه ما شاء الله عامله ازاي، كريميه ازاي. هننزلها كده بالايه بالاسباتولا كده عشان ايه تتضرب كلها وتنعم خالص معانا. ما شاء الله يا جماعه بصوا بقى عامله ازاي، ولا فصلت ميه ولا عملت اي حاجه معانا. عايز اقول لك ريحتها تحفه تحفه واحسن من نيوزيلندي 10000 مره. اقسم بالله اللي هيجربها هيتبسط جدا جدا منها. ما شاء الله بصي تحفه. ويكفي ان هي حاجه بلدي وسعرها مش زي النيوزيلندي خالص. هننزل بقى يا جماعه ايه ب 170 جرام سكر بودره يكون مطحون كويس جدا. تمام. وهنبدا برضو نقلب كده لغايه لما نوصله للايه المرحله الكريميه. بصوا يا جماعه طول ما احنا شغالين كده بناخد ايه الزبده بتاعتنا ونبدا نقلبها كده عشان السكر نتاكد ان السكر داب فيها كلها وبقت كريميه كده اهو. بناخد من تحت كده لان طبعا المضرب والميكسر او لو حتى عندك عجان مش هيجيب الكلام ده كله من تحت، فلازم تقلبي له كده عشان تتاكدي ان هي فعلا اتضربت كلها وبقت كريميه كلها. نكمل ضرب برضك فيها. كده يا جماعه خلاص احنا وصلنا للمرحله اللي احنا عايزينها اهي، بقت كريميه خالص اهي. هنبدا بقى بننزل بايه ببيضتين. بصوا يا جماعه احنا كده بنعمل ايه، بنجيب البيضتين نحط عليهم شويه فانيليا ونبدا نعمل البيض ايه نربه كده اهو بالفانيليا علشان زفاره البيض تروح خالص. الحركه دي يا جماعه احنا بنعملها دلوقتي في الكيك وفي البسكوت وفي البيديفور، في اي حاجه بنستخدم فيها بيض بقوم مقلب البيض الاول في الفانيليا كده. بيفرق معايا جامد جدا، لما هتجربيها هتعرفي. خلاص كده هننزل بقى نعمل البيض على مرحلتين، مش هننزله كله مره واحده. اهو يعتبر كده بيضه. نبدا نضرب. برضك هنعمل ايه، هنقلب كده يا جماعه من تحت لفوق عشان نتاكد ان البيض دخل في ايه في كل الزبده بتاعتنا. اهو المرحله دي يا جماعه مهمه جدا اللي احنا بنعملها دي. بص بقى كريمي ازاي يا جماعه، هو ده اللي انا عايزه. انا عايز الملمس الكريمي ده، هو ده اللي بيديني البيديفور الحلو او البسكوت الحلو. نبدا بقى ننزل بقى ايه بقيه البيض كده واكمل ضرب كده. اخر مره بقى كده يا جماعه تقليبه كمان كده. معلش هي المراحل دي بتتعب شويه او ممكن تزهق شويه، بس هتديكي بقى النتيجه الصح، تديكي فعلا نتيجه فعلا هتبهرك.
هتلاقي نفسك انت اول مره تعملي بيدفور بالطعم دوت وبالشكل دوت. بص على فكره هي تريكات صغيره بس بتفرق والله يا جماعه في الحاجه. وبناخد بقى رشه فانيليا بودره يا جماعه كده في الاخر، دي بقى ايه للتيست بتاع ايه البيدفور. واخر ضربه هنضربها اهي كده يا جماعه. احنا تمام قوي كده. بصوا القوام عامل ازاي اهو، ده القوام اللي احنا عايزينه، قوام كريمي زي الكريم شانتيه بالظبط كده يا جماعه. بنجيب معانا نص كيلو دقيق، تمام، انا شايل منه بالظبط معلقتين كبار. خلاص كده بستبدلهم ايه بمعلقتين نشا كده يا جماعه. دي عايز اقول لكم مهمه جدا جدا اذا كنت بتعملي بسكوت او بيدفور او كيك. انا هقول لك النشا بتعمل ايه. النشا بتمنع عمل الجلوتين بتاع الدقيق اللي هو العرق، فبتخلي لو انت عامله بسكوت وعجنتي فيه ولا حصل حاجه ما بيبقاش فيه ايه العرق بتاعه، وبتخليه ناعم كمان، بتزوده نعوميه، فبتديله قوام حلو جدا. وطبعا انا حطيت برضك ايه ذره ملح صغيره كده، رشه بين صوابعك كده، حاجه بسيطه جدا. دي طبعا ايه دي يعني معروف اصلا للايه للدقيق والعجين بنحط ذره الملح ديت في اي حاجه بنستعملها ايه في الدقيق. دي بتاعه العجن طبعا انتوا فاهمينها. خلاص كده بنقلب كويس جدا. طبعا الدقيق يا جماعه انا دخلته. وفي معلومه برضو انا ما قلتش عليها، ان لازم الزبده تكون طالعه من الثلاجه ساقعه، والبيض يكون بحراره الايه المطبخ، يعني ما يكونش في الثلاجه. دي حاجات مهمه جدا. والدقيق برضو ما يكونش في الثلاجه، حاجات كلها بتبقى بره ايه بدرجه حراره المطبخ. خلاص كده يا جماعه. معلومه برضو يا جماعه، البيدفور ما بتحطلوش بيكنج باودر. خلاص كده هنبدا بقى نعمل ايه بقى، ننزل بالدقيق بتاعنا وهنخله برضو مره كمان واحنا ايه بننزل بيه. ومش هننزل بالكميه كلها، هنسيب منها شويه كده. اهو مقام كده يا جماعه ايه حوالي نص كوبايه كده بنسيبها. نبدا بقى ايه ما نعجنش يا جماعه بالمعلقه بتاعتنا او بالسباتولا، نبدا بس كده ايه نلم العجين بتاعنا. لان مرحله العجن يا جماعه بتبقى غلط في البيدفور والبسكوت، ما ينفعش يتعجن عشان ما نطلعش نسبه الجلوتين اللي في الدقيق ويأستك مننا وتحس ان هو عايش منك، يبقى عامل زي العيش كده. ولا انا عايزه يطلع معايا ناعم ودايب وفي نفس الوقت مقرمش. شفت بقى المعادله دي بتيجي معانا من الطريقه دي. كده يا جماعه احنا بننزل بقى ايه بقيه الدقيق اهوت. حسيت برضو العجينه بعد ما عملت كده ان هي ايه محتاجاهم. خلاص كده انا بعمل كده ليه؟ انا عارف الدقيق بتاعي ممكن احط نص كيلو كله، بس انا بقول لك عشان لو انت الدقيق عندك مختلف فتحطوش كله عشان تشوفي ايه نسبته ايه في ايديك. انا عارف الدقيق اللي عندي بياخد قد ايه ومقداره قد ايه، بس بكلمك عشان لو انت ايه بتشتغلي بدقيق تاني. اكيد طبعا انتوا في اماكن تانية فممكن نوع الدقيق بيختلف، فانا عايزك تعملي الحركه ديت هتبين معاك الدقيق كويس ولا ايه. كده يا جماعه احنا ايه خلاص عجننا عجنتنا اهي. طبعا المنظر اللي انتوا شايفينه ده يا جماعه كده اهوت اهي، ولا هي تقيله ولا خفيفه قوي، بتبقى بالمنظر اللي انتوا شايفينه دوت. خلاص كده نبدا نحطها في الكيس بتاعنا ونشكل التشكيل بتاعنا. ادي يا جماعه بقى الكيس الحلواني بتاعنا اهو اللي احنا كنا عملناه اهو، عشان اوريكم ان ممكن تشتغلوا بالكيس اللي هو الخفيف دوت مفيش اي مشكله. ولزقناه اهو. والبلبله دي يا جماعه هوريها لكم برده. والبلبله يا جماعه اهي 7 اف تي اهي، تمام كده يا جماعه اهي، شايفينها واضحه كده. عشان ايه ما تسالنيش يا جماعه في الكومنت البلبله نوعها ايه واسمها ايه. خلاص كده اهي هنجيب بقى ايه برطمان زي كده اهو، وهنوقف فيه الكيس بتاعنا كده، وناخد بقى ايه العجينه بتاعتنا وننزل في الكيس الحلواني كده. ما نكترش في الكيس يا جماعه عشان ايه ما تسخنش في ايدينا العجينه. بناخد حته على قد ايه اللي هنشتغله، وبقى كده نحط حته تانية ونجيب الصاج بتاعنا اهو، وهنبدا بقى نشتغل كده اهو بسم الله. طبعا الصاج مش مدهون حاجه يا جماعه،
شايفين بقى بتنزل معانا الرسمه عامله ازاي بكل سهوله، والكيس جميل جدا معانا. اهم حاجه العجينه بتاعتنا تكون مظبوطه اهو بكل سهوله. ما شاء الله. بصوا يا جماعه احنا خلصنا كده الصاج بتاعنا. بصوا ما شاء الله عامل ازاي، الرسمه جميله والكيس معانا اهو. اللي بيقول لك ما ينفعش نشتغل بيه بديفور ولا بسكوت ولا حاجه زي كده، ما شاء الله اهو. طبعا احنا هنقول دوت يعني ايه بالنسبه لنا احنا، يعني ايه في المحل طبعا وقف حاجات عندنا كتير، بس مش مشكله في سبيل ان الناس كلها تشتغل يبقى كله ايه مبسوط. تمام كده. هنكمل بقى في صاج تاني. كده يا جماعه احنا عملنا ايه الصاج التاني اهو. طبعا ام حبيبه قالت لي انا عايزه شويه بكاكاو، فطبعا ما اقدرش اقول لها لا. عملت ايه؟ حطيت معلقه زبده صغيره مع شويه كاكاو، قلبتهم على ايه حته العجينه الفاضله. هنعملهم برضو في حاجه صغيره ليها كده اهوت، بس عايز اعرفكم ايه المقدار. النص كيلو طلع قد ايه، يعتبر صاجين وحاجه بسيطه كده. تمام كده. هنحط بقى ايه اللي هو بالشوكولاته اللي عملناه ام حبيبه برضو كده اهو اهو. وهنكمل بقى ايه في واحده صغيره كده. اخر حته في العجينه بقى. بهدلنا الدنيا بهدلنا الدنيا. اخر حاجه يا جماعه اهو. تمام. هندخل الفرن ونرجع لكم بقى. ما شاء الله يا جماعه، بصوا كده ما شاء الله من قلب الحدث من الفرن اهو. بصوا يا جماعه شكله عامل ازاي، الرسمه زي ما هي، البديفورايه طالعه تحفه ما شاء الله. عايز اقول لكم ريحته ما شاء الله لا قوه الا بالله. يا ريت كنتوا معايا تشموا الريحه دي. كده يا جماعه ما شاء الله بقى البيديفور بتاعنا طلع من الفرن وبرد، فما شاء الله عايز اقول لكم طالع تحفه بجد. يعني الوصفه بتاعت الزبده دي فعلا تعتمدوها، وهيبقى بديل للنيوزيلندي. الحمد لله بقت في حاجه بديل للنيوزيلندي وموجوده متوفره عندنا على طول، فان شاء الله تبقى موجوده، مش هتبقى فيها ان هي تبقى ناقصه او مثلا مش عارفين نوصل لها. فطبعا دي حاجه كده اهوت، وسعرها بالنسبه للنيوزيلندي يعتبر اقل من نص السعر. تمام. فان شاء الله تعتمدوا بقى الوصفه دي، وان شاء الله اشتغلوا بالزبده دي. بس اهم حاجه تجيبوها من مكان يكون موثوق منه، وتكون فعلا زبده طبيعي 100%، وتكون مضروبه كويس جدا لغايه لما طلع منها نسبه الميه واللبن. لازم تاكدوا من الكلام ده يا جماعه. لو ضربتها بالمضرب بتاعك ولقيتيها فيها نسبه ميه او لبن ما تشتغليش بيها، عشان بقاش انا ايه تعتمدي ان انا قلت لك كده اهوت وتشتغلي بزبده تانية او مش حلوه فتبوظ منك الوصفه. خلاص كده يا جماعه. بصوا بقى ما شاء الله عامل ازاي معانا، طالع تحفه بجد. بصوا التسويه بتاعته وشكله عامل ازاي من تحت ومن فوق. بصوا يا جماعه والله عايز اقول لكم تحفه. هنكسر واحده كده، بصوا بقى عامله ازاي، هش زي من جوه مفرغ
ما شاء الله لا قوة الا بالله. وعايز اقول لك بقى طعمه تحفة. اسمعي كده. طعم رهيب في حتة تانية والله. جربوها واكتبوا لي في التعليقات. واللي وصل معايا لغاية اللقطة ديت ما ينساش بقى يا جماعة الشير عشان الكل يستفيد والفيديو يوصل لأكبر عدد. هستنى تعاكم وتفرحني جدا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. دمتم سالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.